ما شاء الله النجاص هنيك. حاولت اني اوصل له بس ما قدرت، ما شاء الله. شوفوا شايفين، مع انه هي قريبة علي بس انا ما قدرت طولها، يمكن لاني انا اقصر وحده موجودة. والله اشتهيتهم، اول شيء فكرت الليمون. ما شاء الله ما شاء الله. هون لسه مو طالع شيء، انه ما في شيء قريب علي، شايفين ابدا. انا هي الشجرة كتير بحبها، هون بمضايا يكونوا زارعينها. يا الله عشي شجرة توت، يا الله. خلصوا سباحة وطلعوا، هي اخر نفر هون. لسه ما وصلت، بس والله انه انا اشتهيت انزل اسبح بصراحة. مو في هوا، انا بكره المي تكون باردة، فما بحس حالي بستمتع. بدي اشوف رفيقتي لانه اطول مني، بس تخلص نحاول بركي نجيب الانجاز بما انه اطول مني. انا بصراحة حاولت مثل ما قلت لكم وما قدرت. ما شاء الله شوفوا الخوخ. بعدي بعدي خلينا نحط. يا الله هذا الخوخ الاحمر. سيدرا سيدرا عزريجو اوعى لتحت بتكسر والله بموت. ليكي شفتيها القردة، هلا بدي اياكي تكوني مثلها. ما شاء الله توت الشامي كمان، في توت شامي ماما. تاتي سيسي شوفوا ما شاء الله، جيبوها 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 جيبوها، يا ما شاء الله. شوفوا برافو عليكي سيدرا، هيك بدي اياكي. بس بدي اشوف التوت الشامي وين. جبت لها صحن لسيسي. لك تعالي وين؟ عادي عادي، يلا يلا سيدرا، يلا. شو قلت لي عرق بصير عرقين تحت. يلا يلا اعطينا ضغطي. هدى هدى شاطرة بتجيبها. يلا يلا اطفينا. لك انت شو طلعك لفوق؟ هي اسراء اسراء عن جد يا بلا يا بلا يا عن جد يا يا البردة. يلا تعي يا يا البردة يلا. لك شوفوا ما شاء الله، شوفي هدى على الانجاز، شوفي هذا خوف منجز. الطفي المهم. لا لسه قبل ما نجيبك لا ما اطفي وبعدين ولولي وبنجيبك. ايوه تماما، جيبي لنا لقلك. لا تخافي ما تخافي، بتصير بأرقى العوالم. الشجر مو حرام ولا عيب. ايوه يلا بسرعة. هاتي هاتي. انا بس عم لم من ورا السيدة. والله اجواء اليوم. اسراء انا ما اشطرني. ما شاء الله ما شاء الله، كيف fresh هذا، بس بده غسيل واكل. هذا دغري من الطنجرة للحنجرة. سيدرا اصحك يا سيدرا، وينك وينك؟ شوفي شوفي اخطاء وعثرات عم بتصير. لك تعي خوخة، شوفي تعي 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 شوفي تعي تعي شوفي الشجرة هاي، هاي التوت الشامي. شوفي الله لازم انا اذا ما نزلت عليه ما برتاح ما برتاح. هاي سيدرا بتضحك، قالت لي هاتي هاتي الصحن. قام شو قالت هدى؟ لك هاتوا السطل هاتوا السطل. يلا عصير توت fresh. يلا حطي. كثير طيب يا ناس. يلا خلص تعالوا بكفونا، تعالوا. خولة بكفي سرقة بكفي سرقة. حرام. يلا عادي الفيلا وفيلتنا وبنقطف كيف ما بدنا. ايوه مالهو شلون بدي فوت مالهو؟ وين سيدرا؟ سيدرا وينك سيدرا؟ انزلي انزلي. وشوفوا شو عملوا، شوفوا شايفين؟ يا فايتة غسيل ما شاء الله. يلا على الغسيل فورا، على الغسيل واكل. بدي دوقهم. يلا سيسي، بتعرفي عطشت انا، بدي اشرب مي كمان، بس بدي دوق، متحمسة لدوقهم لانه منظرهم يا سلام. شوفوا شوفوا، يعني شي بشهي ولا لا؟ والله انه شي بشهي. بدي دوق هاي، هو هيك اللي يروح هذا منه، شايفة؟ ما شاء الله ما شاء الله بشهي. حطين حطين. بدي شي فاضي، اعطيني صحن هنيك اسراء فاضي. دقيقة دقيقة، ايوه حطيهم هون. هاتي خليها خليها هون، خليها على المجلى، بقلب المجلى. تمام نضيف حطيها هون. انا غسلتها بدي اكلها كمان العرق. يا سلام، يا الله يا الله، طولوا البنات على الشجر يا جماعة، بيجيبوا جاهز. هلا مو انا قلت لكم رفيقتي تطلع من المسرح لانه اطول مني، فهلا صارت على الشجرة. ندوق هلا، ندوق الطعم. يا سلام، إيه هذا خوخ مو جاز، هذا خوخ. هلا بدنا نعملنا هيك صحن خوخ، قصدي نجاس نجاس. حطينا هلا عملنا صحن خوخ، هلا حنعملنا صحن انجاص. جارينك ما في بالفيلا، عنا ما في جارينك، عنا بس توت شامي ما قدرنا نوصل له، وعنا هنيك التوت الشامي بس كثير بعد ما حنقدر نوصل له. يا سلام والله العظيم بتجنن، قطر قطر. على فكرة أنا دقت لكم الخوخ بجنن بجنن. أنا متأكدة هلا هن حيقطفوا الشجرة كلها وياخذوها على البيت. لا انتوا سبحتوا وخلصتوا، واخر شيء انا بدي انزل لحالي. ايه بعرف بهر من الشجرة ماما. هنيك في توت شام وخوخ. انت عم تاكلي شو؟ نجاص، عم تاكلي نجاص. هي عم تاكل نجاص وانا عم باكل خوخ. بس كيف الطعم؟ طيبة ما؟ هو كل شيء fresh اطيب. قطر قطر يا جماعة، تعالوا دوقوا. شايفين هي بعد الحمام. يلا مرة بدوق خوخ قطر. دوقوا دوقوا. يلا تعالوا دوقوا. دوقوا خوخة. ايوه يعرفون نمشي بحواري اكرم بضايا. قاعدين ايه قاعدين نحن عم نمشي، بس كيف تزبط معهم ما بعرف، او معنا يعني. شو هاي؟ انا حزري شو كل ما عم بمشي عم بستكشف شو هي الشجرة. يا سلام الاجواء بتجنن. طبعا طالعين كلياتنا بالبيجامات عادي، ما عليكم، عادي عادي. ليكو ليكو شوفي. والله العظيم انا كل ما بيجي بمشي بلاقي شيء جديد. هذا هذا جوز؟ جواته بقلبه جوز، بس بيسوى الايدين اذا مسكتي هذا. والله هنا مكان هون مهجور. هي تطلع تشاكي مع سكين. لك لا هلا هو مو مهجور، هو بس مكان فاضي من زمان ومو عاملين فيه شيء، بس ما فيه شيء يعني خوفوني. شوفوا شوفوا الرمان ما شاء الله، بس هذا لساته يعني ماله مستوي، لساته صغير. يا سلام شدي قوي قلبك. حسيتها مو مستوية يعني لسه بدها، حسيت انه حرام قطفناها، بس ممكن تكون صايرة. حقشرها ونشوف اذا صايرة ولا لا. على الحجر اللي ما بيعجبك بفجك. كانوا عم يسكروا الباب بدهم، لا والله عم يسكروا. السلام عليكم. بدهم يعني ما فوت يعني ولا كيف؟ يلا افتحوا لي. خليكي خليكي. يا ما بقدر افتح. اطفي توتو تعي. اطفي توتو تعي، اذا ما بتطفي توت ما راح نفوتك. ما عندي هوية انا، خلص انا بلا هوية. بس بدي سكر الباب. هلا كيف هيك؟ ما شاء الله كثير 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 قاسي يعني. ايوه بدي عزم. شايفة انا شايفة. هو على فكرة بيصير بيفتح من حاله من هون على ما اعتقد. تعالي تعالي شغلي لنا الأضوية لو سمحتي. لا انا بدي اياهم كلهم، ما تعملي الاجواء. هلا تعملي اجواء اخرى. ايوه يا سلام. ورجيني ورجيني اللون. رفيقتي عم تقول لو جبنا البرسيس عن جد. ليش ما جبنا شده؟ لا برسيس هلا حنخلص. ما كل الناس بتعرفها، الشدة معروفة. ورجيني ورجيني طلعي. ليش هيك عم هلا عم نضب الاغراض لانه بدنا نجهز حالنا كلياتنا وطالعين بدنا نتمشى. عن جد انبسطنا يعني، عن جد انبسطنا. ايه والله كثير انبسطنا اليوم يعني، كثير انبسطنا وروقنا فعليا. ما ندمت. شكرا كثير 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 على العزيمة يا عمري. يا عمري انا المشوار مع سيدة واسراء بجنن. دخيل قلبك دخيل قلبك. شايفين شايفه؟ يلا سيسي حطي لنا غنية. بدنا نرقص شرقي وغربي. شو في غير الشرقي والغربي؟ بس هندي. هندي. أنا على القعدة، قسم بده يقعد برا وقسم بده يقعد جوا. بس لا ليكن اجوا. يلا تركوها لحالها برا. تعالوا تعالوا. ايوه يلا على الدبكة يلا. ايوه حتى اولادك بديعة. رجعوا طلعوا لبرا، قال حدا بيترك الهوا الرباني برا بفوت لجوا. يعني ما بعرف شو اقول لك. ايه على فكرة إذا بتفتحوهم الهوا بصير بيلعب لعب. العب العب. سيدرا حط لنا يا غنية تبع، احذري شو سيدرا، حطي لنا تبع شعر شعر. هاي اللي عم تسأل على الحمرا، وهي عم تسأل على حمرة الخدود، وهي عم تسأل على المسكرة. وخوخة بدها شرقي. سابين شو بدها؟ قاعدة آدمي. ايوه. بالشعر من رقصك يشيب الطفل، بس انت وحدك. شعر شعر. راحت الغنية، راح الشعر. على السوق مضايا، بس كثير عجقة. كثير حلو والله، الأجواء كثير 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 حلوة. اي والله، اي والله. هوايات ما في منها. هنا نتمشى شوي بسوق. لا هاي مو سوق مضايا، هون حاليا صرنا ببقين، مو بالعيلة، ببقين. لك في قطار، تعالوا نطلع بالقطار. يا الغزلة. هو على اساس نحن بدنا نطلع بالقطار، بس ما بعرف وين راح. نحن كم وحدة نطلع؟ واحدة، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. سبعة بدنا يطلعوا بالقطار، بس وين راح القطار؟ راح على الساحة لفوق، على ساحة. عن جد؟ بس بدي اطلع فيه انا. هلا بس راح استنى ليجي يطلع بالقطار، فبيعملنا فتلة حلوة هون بين بلودان ومضايا. وين سابين؟ بس قولي لي وينها؟ نحن عم نستنى ال group الثاني. وسع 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 وسع.